ان شاء الله نجد انتخابات نزيهه، امل انها حصادها يكون تاكيد لحريه هذه النقابه ولهيبتها ولاحترام حريات الصحفيين والحريات في مصر بشكل عام. انا ساختار الذين اثق انهم هيدافعوا عن حريه الصحفي وحريه النقابه وحريه الوطن. في النقيب انا صوتي ليحيى قلاش، النقيب الذي اختبر واثبت انه قادر على تحمل مسؤوليته والدفاع عن كرامه الصحفيين والمهنه، والذي ارجو ان يوفق له. رقم واحد، حريات تتاكد بتشريعات واضحه لصالح المهنه ولصالح النقابه ولصالح الصحفي. اثنين، خدمات تقدم بطريقه صحيحه لاعضاء هذه النقابه، وهذا امر يبدا من عند جدول الاجور والحمايه من الفصل التعسفي وانتهى بالخدمات التي يمكن ان تقدم في العلاج والاسكان وغيرها.